السلام عليكم مشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير هانيين؟ كنتمنىكم كلكم ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله جيت ندير معكم واحد بغيت نحمر معكم واحد النص فروج ان شاء الله غادي نحمرو معكم. كنت غادي نديرو، قلت علاش ما نشاركوش مع المشاهدين ديالي. ان شاء الله غادي نديرو في الطاجين ان شاء الله واحد الطويجن بالدجاج ان شاء الله يا ربي. بسم الله غادي نبداو. مشاهدين كراكم دايرين؟ كلشي لاباس عليكم؟ كنتمنىكم كلكم ان شاء الله تكونوا لاباس عليكم وبخير ان شاء الله. ان شاء الله نجيب الطويجن ديالنا كمل هذا. غادي نصبو فيه الزيت على حسب الطاجين. غادي نحطو الدجاج ديالنا. غادي نضيفو البصل، عندي مشلضه. نضيفو البيض ديال القزبر والمعدنوس، نضيفو طريف ديال الحامض. نقول معكم بلا ما نبقى عاد نوريكم. ندير شوية ديال السمن. صراحة السمن كيطلع رائع مع الدجاج. الدامه ديال الزعفران شعره باش تعطينا شوية ديال اللون. غادي نفوت في التوابل. عندي القزبر يابس، عندي السكينجبير، عندي الابزار الكحل، الفلفل الاسود، عندي الخرقوم. نضيف كلشي في مرة حيت انا ما كنقليش والطاجين النيت ما كيتقلاش. غادي نضيف الماء على حسب، ندير هادشي الماء، ما غاديش نزيد اكثر من هادشي الماء. دابا غادي نخلي دابا البخار حيت غادي يغلي، البخار غادي يطلع وغادي التوابل غادي تدخل في الطاجين. خليكم معايا البنات حتى تشوفوا نهاية الطاجين ان شاء الله. الملحة على حسب، انا الدجاج مرقده في الملحة، الحامض والملحه وسكينجبير، وما كنبغيش نضيف الملحة اكثر، نزيد واحد شوية. بغيتش نضيف الملحة حيت كيكون هو مالح نيت وكيطلق الملحة ديالو كيجينا الطويجن ديالنا مالح. دابا غادي نديرو على البوطه ونرجع معكم البنات. يلا خليكم معايا المشاهدين ديالي حتى تشوفوا نهاية الفيديو. البنات يلا نشوفوا الطاجين ديالي شنو دار. ها هو الطاجين ديالي راني ناقصه البوطه ومخليها غير ناقصه ومخليها كتغلي. قلت لكم انا دابا يغلي وغادي يهبط ديك العطريه وديك الشيء غادي يهبط، ونيت ها هي هبطت العطريه. ها هو الطويجن ديالي كيطيب. صراحة الطيب في الطاجين كيعجبني انا، ضروري خصني مرة نطيب في الطاجين. كيجي الطاجين كيجي الطياب ديالو لذيذ. كنقص البوطه وكنخليه كيطيب. خديت هاد المغرفه ديال الخشب، لقيتها كتباع رخيصة ما غاليش، وقلت والله حتى ناخذها نبقى نحرك بها هكا، كتعجبني صراحة. نشوفوا المرقه نخلوها على الفروج ديالنا، نص فروج ماشي فروج كامل، درت غير نص. وعلى الله ياكلوا لي انا والدراري ما كيبغيوليش الدجاج، ولكن الله انا غادي نخضروا ان شاء الله. خليها مفاجاة باش غنخضروا، خليها لكم مفاجاة باش تستناوني، باش ما تمشيوش في حالاتكم وتخليوني. خليها مفاجاة باش غادي نخضر ان شاء الله. دابا نخليوه يطيب بعدا ونرجعوا عاد ديك الساعتين ان شاء الله. ملي غادي يطيب غادي نوري لكم باش خضرت. يلا. يلا دابا غادي نغطيو الطاجين ديالنا وغادي نخليوه غادي يكمل الطياب ديالو ان شاء الله ونرجع معكم. الطاجين ديالي جا على هذا الشكل، جا صراحة انتم تشوفوا مدغمر وجا زوين صراحة، جا رائع. ريحه ديال السمن كتعطي منه زوينة، ما نقولكش ريحه السمن كي دايرة رائعة. انت المريقه مدغمره. دابا راني طفيت عليه الطاجين، وليني كنت ناقصه شوية الطاجين ومخليه غير البوطه ومخليه كيطيب على راحته ناقص. صراحة جا زوين والله الا جا مدغمر، جا غزال. يلا البنات خليكم معايا نحطو يعني غنقدمو في الطاجين غير شوية. البنات هذا هو الطاجين ديالي اللي جا على هذا الشكل، صراحة طلع رائع، طلع جميل تبارك الله. الطاجين ديالي الدجاج في الطاجين مدغمر في الطاجين، طلع رائع، طلع غزال باللوز والبيض غير زوقت به. يلا البنات خليتكم على خير، وشكرا البنات، شكرا مشاهدين ديالي، كنشكركم بزاف. صراحة الطاجين طلع رائع بالدجاج غزال تبارك الله. يلا خليتكم في رعاية الله الى الفيديو مقبل ان شاء الله. باي باي البنات، باي باي المشاهدين، خليتكم على خير، بسلامه.